وين مشاهيرك؟ وين الترندات؟ وين الورا اللي كان بيخط كلنا الفاشل وبيبكي؟ وين؟ ناس دي خدوها ترند، خلاص. بيتعاملوا معاك في السودان ده صرف الصندوق، بيتعاملوا معاك على حسب صرف الصندوق بتاعتك الجاية معاهم. والله الفاشل دي بتركبني الترند، اركب الترند، ركبت الترند. وين الليلة انت من قضية الفاشل؟ وين؟ انا كلمتك وجيت نبستني، قلت لك ديل مشاهير وسخ، كونات وسخ، فنانين وسخ، اعلاميين وسخ، بياخدوا اسبوعهم ده وبينسوك. الليلة وين؟ الليلة وين الناس؟ وين ناسك اللي كان انت عامل بهم خاتهم فوق راسنا؟ وين قوناتك؟ وين سواقط مجتمعك؟ وين فنانينك الفاشل؟ كلنا الفاشل، وين ناسهم؟ الفاشل اتحررت عشان تعرفوا انتوا قدر شنو كنتوا مسيقينكم بالخلع، لانه انتوا تستاهلوا كده. مشيتوا تحنسوا في المشاهير، مشيتوا تحنسوا في الوسخ بتاعينكم المسمينهم مشاهير، مشيتوا تحنسوهم عليك الله قيفوا معانا في الفاشل، عليك الله اكتبوا هاشتاج الفاشل. ما خجلانين من نفسكم؟ ناس 3 سنة ما شغالة بيكم، تشتغل بيكم الليلة؟ وين فنانينكم كوناتكم؟ ما انت الغنى شغال والحفلات شغالة في مصر وفي غيره. في زول فاضي لكم انتوا؟